السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلون نصور بالايفون اذا كان تلفونك محدث، او العفو، اذا كان مفرمته او كنت مشتري جديد. بدون ما اطول عليكم مقدمة، خلينا نروح للشرح. فهمتي؟ اول شيء يا اخوان نروح على اعدادات. احنا هنا اول شيء وين نروح؟ نروح على مركز التحكم يا اخوان. هنا نجي ندور تسجيل الشاشة او اي خيار من ذي الخيارات تضيفه، مجرد على الزايد. هنا مجرد يا اخوان صار التصوير. انا حد اصور بالايفون هنيت، واذا انا اريد اصور بالتصوير الصوت مالتي اذا يطلع، يعني شلون هسه بدي احكي وياكم، يعني الصوت من اصور يطلع، اجي اضغط عليه مثل ما تشوفون هنا انا الميكروفون اضيفه. هسه يعني من اشير بالاحمر يعني جايز اضيفه. هسه يعني من اشير بالاحمر جايز يتسجل، صوت احكي يتسجل. حاليا طافي. ولهنا نصل لنهاية الفيديو، لا تنسون تخلون لايك وتشتركون بالقناة.